نتواجد الآن بالمعهد العالي الدولي للسياحة، حيث ننظم هذا اليوم العربي للسياحة، وهو بشراكة مع وزارة السياحة والمنظمة العربية للسياحة التابعة للجامعة العربية. فهذا منتدى يهدف إليه هو التعريف بالسياحة في الوطن العربي، وقد اختير يوم 25 فبراير كيوم احتفال بهذه المناسبة باليوم العربي للسياحة. وهذا اختيار هذا 25 فبراير جاءنا تكريما للرحال الكبير ابن بطوطة. هذه الورشة هي ورشة أولى، وستليها إن شاء الله مجموعة من الأورش التي تخص بالذات تحليل التنمية السياحية بالوطن العربي ومجالات تنمية القدرات والموارد البشرية بهذا الوطن الحبيب. فالإشكاليات المطروحة إشكاليات ظرفية، وهناك إشكاليات بنيوية، والآن جميع الأساتذة الباحثين منصبون في دراسة مجموعة من المواضيع والإشكاليات حول الخروج بالتنمية السياحية مستدامة في الوطن العربي. إذن هذه الجلسة سنحاول أن نتطرق فيها، أو الأساتذة الأفاضل سيحاولون طبعا أن يتحدثون عن شيء مرتبط بهذا المجال، مجال الوطن العربي في هذا اليوم الذي ربما سيصبح قارا في هذه المعلمة بالمعهد العالي الدولي للسياحي ابن بطوطة. هنا بعض العناصر التي حددها تعريف اليونسكو للتراث اللامادي، ومن الممكن أن نقف فيها على لائحة يعني مطولة وموسعة في أمكنة أخرى، يعني تثير الانتهاء الإبداعية إلى الموسيقى والأغاني، إلى الفنون الرقص والتهزيج، إلى المعتقدات. وهنا أفتح هذا القوس إلى يعني من الممكن أن نجد فيها الذاكرة المغربية إرثا. C'est beaucoup plus les organismes étrangers qui ont connu un recul. Parce que quand on essaie de voir les 5 étoiles, les 4 étoiles dans le sud de la Méditerranée, c'est géré par les multinationales. Or, regardez ici l'Égypte et la Tunisie, c'est la chute libre. Et on comprend avec la crise pourquoi certains, disons, les populations qui ont manifesté, à un moment, ils ont commencé à avoir la nostalgie de l'ancien régime. Parce qu'il y a le chômage, il y a l'insécurité, et puis il y a aussi ce qu'on appelle l'incertitude. Bon, je passe, tout ça c'est... Alors, ce qui est regrettable, c'est que ces pays qui ont chuté, ils ont commencé à profiter de ce qu'on appelle la chute du mur de Berlin. Et vous avez par exemple la Syrie, entre 1995 et 2010, c'était 17% de croissance touristique par an. Parce qu'il y a 2 pays qui ont fait des virages à un moment ou à un autre pour des circonstances politiques que je ne vais pas expliquer. C'est l'Égypte et la Syrie. C'était des communistes, mais avec la chute du mur de Berlin, tout le monde a essayé de se réhabiliter pour s'intégrer dans la nouvelle donne qui est la mondialisation. فالسائح اللي كينزل في مراكش فين كينزل في بلديات اللي فيها لي زوطيل، ولكن اش كيزور بلديه المدينه العتيقه، الا ان لي غوسات كيمشيو للبلديات الجديده اللي فيها بحال دابا الشارع الفرنسي الان شارع محمد السادس، ولكن الاخرين اليوم كيستقبلوا كيجيو يزوروهم وكياخذوا حتى حاجه. فكانت واحد التناقض في دونك هذه نماذج من بعض الاستثمار اللي اصبح في بعض الدور. إلا أن الإشكالية هي الآتية. الإشكالية هي أنه كنا نعيش ولا زلنا نعيش في التراث ولا نتعيش منه ولا نعيش منه. الآن هذا هو المطلوب، أن إصبح التراث هو قاطرة التنمية، إصبح التراث هو قطاع اقتصادي، استثمار ديال التراث. فقط لدي يطرح كيفية استثمار ديال التراث.
استثمار المحافظ على الهويه ديال التراث، المحافظ على ديمومه هذا التراث والاصاله ديالو. وهذا هو المشكل اللي بقى الان في الظاهره ديال استغلال الرياضات اللي ظهرت في المدن العتيقه المغربيه خصوصا في مراكش والصويره، ان الهويه كتبدل.